Recite Surah Al-Ikhlas. إخلاص وإخلاص. قل هو الله. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. And Surah Al-Kawthar. والكوثر. إنا إنا أعطينا. إنا أعطيناك الكوثر، فصل لرب فصل لربك وانحر. إنا إن إن شانئك هو الأبتر. أبتر. الأبتر. Okay, recite Surah Al-Asr. عصر. إن الإنسان لفي Every خسر. you are saying As. إن الإنسان. What did I say you? From where is it's starting? والعصر. والعصر. إن إن الإنسان الإنسان لفي خسر لفي خسر، إلا الذين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. والعصر. والعصر. إن إن الإنسان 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 لفي خسر، إلا الذين إلا الذين آمنوا آمنوا وعملوا وعملوا الصالحات الصالحات وتواصوا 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 بالحق وتواصوا بالحق وتواصوا وتواصوا بالصبر. بالصبر. Why are you not memorizing? Every day you are mistaking. What happened to you? Zen is little from you, but he is memorizing everything. Tell me dua for sleeping, اللهم باسمك أموت وأحيا. dua for waking up, الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور. dua for eating, فإذن بسم الله وعلى بركة الله. during the meal, بسم الله الأول هو آخرة. dua for after eating, الحمد لله الذي أطعمنا وسقانا وجعلنا من المسلمين. dua for drinking milk. Drinking milk. Allahumma barik اللهم بارك lana لنا fihi فيه wazidna وزدنا minhu. منه. Allahumma اللهم barik بارك lana لنا fihi فيه wazidna وزدنا minhu. منه. Tell me dua for eating. دافئ. بسم الله أوله I'm asking dua آخر. for eating. بسم الله لا بركة له. Where is your mind? Dua for during the meal. يعني بسم الله أوله آخر. Dua for after eating. After meeting, الحمد لله الذي أطعمنا وسقانا وجعلنا من المسلمين. Now tell me first kalima.
First كلمة لا إله إلا الله محمد رسول الله. Meaning, There is no God except Allah. Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, peace be upon him, Allah's messenger. second kalima, Second كلمة أشهد أن محمدا أشهد أن لا إله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن أشهد أن وأشهد أن أشهد أن محمدا محمدا عبده عبده ورسوله. ورسوله. أشهد أن لا إله أشهد أن لا إله إلا الله إلا الله وحده وحده لا شريك له. لا شريك له. وأشهد أن أشهد أن محمدا محمدا عبده عبده ورسوله. ورسوله. أشهد أشهد أن لا إله أن لا إله إلا الله إلا الله وحده وحده لا شريك له. لا شريك له. وأشهد أن أشهد أن محمدا محمدا عبده عبده ورسوله. ورسوله. Now repeat it. الحمد. Where are you? أشهد أن لا إله أشهد أن لا إله إلا الله محمد إلا الله رسول وحده وحده لا شريك له. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أد- Repeat it again. بسم الله. أشهد أشهد أن لا إله إلا الله محمد وحده وحده لا شريك له. أشهد أن محمدا عبده ورسوله. Samia, where is your mind? حمزة فتحة با فتحة با أبا دال دبل ضمة Dal double. دال دبل فتحة أح. حمزة فتحة با فتحة با أبا دال دبل فتحة أبدا وقفا أبدا. Next. حمزة فتحة ح فتحة أح دال دبل ضمة أحدا وقفا أحد. Next. حمزة فتحة قاف فتحة أخو ذال دبل فتحة أخذ وقفا أخذ Re- أخذ. Repeat again. حمزة فتحة قاف فتحة أخو ذال فتحة أخذ وقفا
أخذ. وقفا. أخذ. next. همزة فتحة ذا كسرة ذي أذي ذا نون الكسرة ذي. دال كسرة ذي أذي نون فتحة ن أذن وقفا أذن همزة فتحة ميم فتحة ما أما را فتحة را أمر وقفا أمر همزة فتحة نون ألف فتحة أنا أنا next. أنا با با با. با قا كشتاقي با فتحة با. با فتحة با مم. لام فتحة لا no. بخيلة where are you. repeat it بخيل again. با فتحة با. با فتحة با مم. قا كشتاقي مم. بخيل لام فتحة لا بخيلة وقفا بخل با next. فتحة با را فتحة را را repeat فتحة this را one again. this one. با فتحة با then. با فتحة با قا كشتاقي بخيل لام فتحة لا بخيلة وقفا بخل now this one. با فتحة با را فتحة را را فتحة را برا تا you have read the two ra. bara why. بررا بررا مم. تا دبل كسرة تا بررا double. تا دبل كسرة بررة وقفا بررا repeat it again. با فتحة با را فتحة را برا را فتحة را را فتحة را بررا وقفا برر look at the last letter. أو تا دبل كسرة بررة وقفا بررا بررة. بررة وقفا بررة. وقفا بررا next. جيم فتحة جا عين فتحة جع لام فتحة لا جعل وقفا جعل next. جيم فتحة جا ميم فتحة ما جمع عين فتحة جمع وقفا جمع next. ها فتحة سين فتحة س حس أم دال دبل فتحة دال. دال فتحة ت مم. حسد حسد وقفا حسد next. ها فتحة شين فتحة شا حشا را فتحة را حشر وقفا حشر قا فتحة قا سين كسرة سا سينو. شين شين كسرة. كسرة شين كسرة. شا نو شين كسرة. شين شا شين قوشا كسرة. شين كسرة شا no. what did I tell شين you. شين Shin kasra sound is. شي
شين كسرة شيدين. يا فتحية قشية وقفا قشي. Next. Repeat it. قاف No, repeat this one again. قاف فتحة شين كسر شي قشي. يا فتحية قشية وقفا قشي. Repeat it again. قاف فتحة شين كسر شي قشي. لا عين. No. يا فتحية خشية وقفا خشي. Next. قاف فتحة لام فتحة قلا. قاف فتحة قلا وقفا قلا. Repeat it again. قاف فتحة لام فتحة قلا. قاف فتحة قاف فتحة قا. قاف فتحة قلق وقفا قلق. Next. قا قا دمق لام كسراني قولي خولي. قولي. قا فتحة قولي قاف فتحة قا. قاف فتحة قولي وقف قولي. Now repeat this line again. فتحة سين فتحة حسة. Then. دال دال فتحة حسد وحسد وقفا حسد. Next. فتحة شين فتحة حشا. Hmm. را فتحة حشر وقفا حشر. Next. قا فتحة شين كسر شي قشي. يا فتحة قشية وقفا قشي. Next. قاف فتحة لام فتحة لا قاف فتحة قولي وقفا No. قا فتحة قا لام فتحة لا. فتحة لا قال. قاف فتحة قاف قانو قاف فتحة قا. قاف فتحة قولي خلق. قلق وقفا قلق. Repeat it again. قاف فتحة لام فتحة لا قلق قاف فتحة قلق وقفا قلق. Next one. دمق لام كسرالي قولي. قاف فتحة قولي وقفا قلق. Now read next one. I have taught you yesterday this two letter. Do you remember? يا No. ذا ذا فتحة ذا. No. Zal. Teach us something. Zane teacher, Sammy come to your house. Hmm? Sammy come to your house. No. No, why? Because Sammy's my buddy. Yeah. She's my sister. Okay. I'll say it. Sami. Repeat. No. Zal فتحة ذا. ذا فتحة ذا. Hmm? قاف فتحة قاف. Then. را فتحة را. Make a sound. قلق وقفا ذكر. ذكر وقفا ذكر. ذال فتحة ذا. ذا الفتحة ذا. كاف كاف فتحة كا. كاف
فتحة ذكى ذكى را را فتحة را را فتحة را ذكر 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 وقفا وقفا ذكر ذال فتحة ذا زار فتحة ذا كاف كاف فتحة كا كاف فتحة كا ذكى ذكى را فتحة را را فتحة را ذكر ذكر وقفا وقفا ذكر را فتحة را را فتحة را فا فتحة فا فا فتحة فا رفع رفع عين فتحة ع عين فتحة ع رفع رفع وقفا فن رفع رفع ذال فتحة ذا ذا فتحة ذا كاف فتحة كا كا فتحة كا ذكى ذكى را فتحة را را فتحة را ذكر ذكر وقفا وقفا ذكر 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 Teacher, مم. are we gonna learn one of these things? One Yeah. of these things? Allah, this, that, and that. مم. را فتحة را Ra فتحة را فا فتحة فا فا فتحة فا رفع رفع عين فتحة ع عين فتحة آ رفع رفع وقفا فن رفع رفع را فتحة را را فتحة را فا فتحة فا فا فتحة فا رفع رفع عين فتحة ع عين فتحة آ رفع رفع وقفا فن رفع رفع ذال فتحة ذا ذا الفتحة ذا كاف فتحة كا كاف فتحة كا ذكى ذكا را فتحة را را فتحة را ذكر ذكر وقفا وقفا ذكر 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 را فتحة را را فتحة ذا را فتحة را را فتحة را فا فتحة فا فا فتحة فا رفع رفع عين فتحة ع عين فتحة عين فتحة ع عين فتحة رفع وقفا رفع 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 وقفا وقفا رفع. رفع Okay, is that enough for today? yeah Assalamu for you alaikum. for you Bye. leave, this is for you for this for you leave, this is for you. Thanks for you. Wait, teacher, I wanna give you something. Yeah, yeah. Give you something so I can go to your house. Heart. Wait, what's to do something. Heart emoji. Heart, where's heart? There it is. Happy birthday thing. Happy birthday. Gonna send you a happy. The happy birthday thing. Happy birthday. He said this is for you. Oh, good luck, Zen. Where are you? I have never see you. Can you show you? We're in I wanna give you a heart too. We're in Edmonton. I wanna give you a heart. I wanna give you We're in Edmonton. Go up. Zen, Oh, where are you? he's right here. Show me. We're not allowed to show our face. We're not allowed.
We're not allowed to show our face. Can I see? Mazen? Yeah, but we can't because something's going on with our laptop. How, Zane? Yeah. Assalamu alaikum. Bye. Assalamualaikum. Bye.